هي موديلات كعب 5، أغلبيتهم مقاسات 40، 41، 42، 43، 44. هدول الطلبات أقل طلب طقمين أو طقم. القوالب موجودة. هدول موديلات مو جاهزة على الطلب لأنه نمر تواصي. هي كعب، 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 هي كعب. هي الكعب تبعهم. هاي العلاوات، هاي 3. اللي رجله كبيرة، هاي طلبات خاصة. هاي الكعب تبعهم. وفي مقاسات صغيرة منه، مقاسات الصغيرة 36، 37، 38، 39، 40. اللي بده للجزائر عن طريق مكتب الشحن بحط المصاري هنيك بالجزائر، نسلع له السلعة. أقل مبلغ 1000 دولار، والشحن عن طريق المكتب. فيكم تتابعوا السيد مروان، هو جزائري، مكتبه هون باسطنبول. بتعطوه بياناتكم، ال CV تبعكم، بيساوي لكم رقم كود، وعن طريق رقم الكود بصير تثبيت طلبات. شغلة سهلة كثير كثير.